رحنا تعذبنا وليدي رحنا تمحنا رحنا تمحنا وتعذبنا راه اي باب دقيناه حتى باب وليدي ما تصنت لينا مشينا للعماله مشينا للمقاطعه مشينا للجماعه فين ما مشينا كيقمعونا فين ما مشينا ما خلينا فين مشينا راه عيب وعارج محرومين من الماء محرومين من الضوء محرومين من الواد الحار محرومين من هاد الحاله شوف هاد الشيء واش هذا حاله هادي واش هادي حاله عيش راه اي راه تاع عيب وعار هاد الشيء راه حنا مواطنين مغاربه راه حنا حتى حنايا بزاف الحوايج الاولاد محرومين من القرايه محرومين من اي حد الا مشينا ندويو معاهم حتى واحد ما كيتصنت لينا حتى واحد ما حتى واحد ما حتى شي ولد اللي بغينا تسمعنا ما تسمعناش مشينا للعماله مشينا للمقاطعه مشينا للجامعه مشينا قالك نتوما ما معترفاش المقدم قالك نتوما ما معترفاش لكم الدوله قالك انا مغلوب على امري مقدم واسا قال انا مغلوب على امري انا ماشي من جهه شي حاجه واني دري عندي عاد 5 سنين توفات لي ما كانش لي هضر ولا قال حتى كلمه دابا ضرينا في الدار واحد 6 سنين وتتخلص صحاب لي ديك خاصهم يتكلفوا هادشي قالك لا تخلصوا 20 مليون دابا جاوا ضرونا في الدار ضرونا في الماء وفياضان علينا ما كانش لي وليدي ما عندناش وليداتنا ولدوا وبغينا نحطوهم في الحاله ماذا قالت ما عندناش حق شنو نحطوهم في بلاصه اخرى.